يا شيخ. شوف، باش نسالك سؤال، يعني مانيش باش نناقش قناعاتك الشخصيه، ولكن انا مش قناعة الدين الاسلامي. لا، خليه يسمع السؤال وبعد. عاده وقت الواحد يمشي الجهاد فما مرجعيه، فما فتوى. انت مشيت بناء على فتوى، والفتوى هذه منين؟ طبعا فتوى. ثم انه غدوه اذا يتقال 3500 الموجودين في سوريا، اذا يتقال لكم انه غدوه الجهاد في تونس، نجم غدوه تصير تصير غدوه انتخابات ويرجع ما يسمى في توانسة قتلوا توانسه. لا سامحني، لما ماتوا توانسة في الثورة ماتوا، ليش ما دفعناش؟ سؤال. ندافعوا قتلوا. اسمع سؤال. غدوه اذا هالمرجعيه الدينية اللي افتت بانه اليوم سوريا ارض جهاد، اذا غدوه بعد انتخابات ويجوا ناس علمانيين ما همش مؤمنين كيف ما تشوفهم انت ويمسكوا امور السلطة في تونس ويقال لكم انه تونس ارض جهاد، انتم باش ترجعوا تقاتلوا في تونس؟ طبعا هكا طبعا. احنا معناها الشعب الواحد معناها. تحاربني تقاتلني، ما تعرفش تقاتلني. شكون قاتلك؟ هذا قال لك على انتخابات يسعى طرف على طرف. يعني في صوره ما تقاتل انت. ما ندافعش على حالي.